سنتعرف في هذا الفيديو على طريقة تشغيل مساحات الزجاج الأمامية والخلفية. استخدم ذراع المساحة للتحكم في وضع وسرعة المساحة عن طريق تحريكها للأعلى أو للأسفل. للتحكم في أذرعة مساحات الزجاج، اختر أحد الأوضاع التالية: وضع التشغيل البطيء، وضع التشغيل السريع، وضع التشغيل المؤقت. إذا أردت رش سائل غسيل الزجاج، اسحب الذراع للداخل. عندما تكون المساحات في وضع التشغيل المتقطع، بإمكانك ضبط الفاصل الزمني لحركة المساحات عن طريق تحريك الحلقة الموجودة في منتصف ذراع المساحة. مستشعر المطر هو مستشعر بصري يحدد كمية الأمطار المنسابة على الزجاج الأمامي. قد لا يعمل المستشعر بشكل صحيح في حالة سطوع ضوء الشمس أو ضوء عالي على الزجاج الأمامي، أو في حالة وجود حشرات أو غيرها على الزجاج الأمامي. الوضع التلقائي بمستشعر المطر هو الوضع الأول. في هذا الوضع يتم تشغيل المساحات والتحكم في سرعتها تلقائياً حسب كمية الأمطار وسرعة السيارة. عند تشغيل الوضع التلقائي لمستشعر المطر، يتم تحريك المساحات مرة واحدة للتأكيد بأن المساحات تعمل بشكل صحيح. بإمكانك تغيير حساسية المستشعر عن طريق تحريك الحلقة الموجودة في منتصف ذراع المساحة. تؤثر سرعة السيارة على تشغيل المساحات عند استعمال الغسالة، بحيث يتأخر التشغيل إلى أن تبدأ عملية المسح المانعة للتقطر، وينطبق ذلك على تشغيل المساحات في الوضع اليدوي أو الوضع التلقائي. عند عمل المساحات على السرعة البطيئة، لا يتم تحويلها إلى الوضع المتقطع الحركة إلا عندما تكون السيارة متوقفة. عندما تكون حساسية المستشعر مضبوطة على أعلى مستوى، لن تتمكن من تغيير الوضع. في حال عمل المساحات على الوضع التلقائي، انتبه من إمكانية انحباس الأصابع أو أي أجسام أخرى قد تلامس مساحات الزجاج الأمامي. بالنسبة لمساحات الزجاج الخلفي، بإمكانك التحكم بها عن طريق تدوير نهاية الذراع. التشغيل المتقطع، التشغيل العادي. وبنفس الطريقة بإمكانك تشغيل المساحات مع رش سائل الغسيل عند دفع الذراع للخارج. تجنب استخدام المساحات في الحالات التالية: عند جفاف الزجاج، لأن ذلك من الممكن أن يتسبب بأضرار في المساحات أو في الزجاج. عند فروغ خزان سائل الغسيل، تجنب سحب الذراع للداخل لفترة طويلة، لأن ذلك من الممكن أن يتسبب في سخونة المضخة وتعرضها للتلف. في حال تعذر رش سائل الغسيل بشكل سليم، فمن الممكن أن تكون فوهة الغسالة مسدودة، أو قد يكون خزان سائل الغسيل فارغاً. إذا كانت فوهة الغسالة مسدودة، لا تحاول إصلاحها باستخدام دبوس أو ما شابه، لأن ذلك من الممكن أن يعرضها للتلف.